يا علي بز الميكروفون اشتيار اروح ارقد. يا سيد عبتو، هذا الميكروفون صناعة الغرب ما نشتيش. يا علي فهمتك 20 مرة، انت حمار ولا ايش بك يا علي؟ اقول لك يعني اللي نكلم الناس فيه ونفعله غير اللي نقول لهم، احنا لنا وضع ثاني معاهم. انت جيب الميكروفون، فين هذا الميكروفون؟ الميكروفون. نحن من صنعه. نعم يعني هيا، فين الكاميرا الذي نبصر بها؟ الكاميرا هذه وهذه ليه؟ هذه تمويه للأعداء، وهذه الخلفية اللي وراك تتغير تتبدل. نحطك في القصر، نحطك في البر، نحطك في الجبل، عشان العالم ما يعرفش انت فين مخبى. اسمع، لا اسمع الكلمة هذه تقول لي مخبى، انا مش مخبى. ايش تبغى نحط الخلفية المرة هذه؟ حطني في البحر. البحر؟ ايوه، وانا اعوم. داخل البحر؟ يعني في نعوم في داخل البر. من عيوني من عيوني، يلا بسم الله الرحمن الرحيم. لا، ابصر الكاميرا هذه. ايوه. السلام عليكم. لا والله لا عليكم لا سلام ولا رحمة. ما لكم يا شعب اليمن؟ ما لكم ما تبغون الأنصار تحكم اليمن؟ لقد نعم يعني فعلنا لكم النهضة والتقدم الذي نعمله لأجلكم. ما بين في عيونكم؟ ما بين في عيونكم فعل الأنصار؟ طورنا اليمن، وبدل ما يكون فيه اليمن شمالي وجنوبي بس، قمنا بفعلنا وجهدنا وعملنا اليمن شرقي وغربي. لا والله حتى الغربي يعني أشتي نمسحه، لأنه لا وجود للغرب على خريطة اليمن. نشتي اليمن ما فيه إلا شمال وجنوب وشرق، والشعب بإذن الله ما نترك اليمن فيه غربي واحد، حتى الغرب نشتي نتنازل به. واشتي أبشركم وأقول لكم لكي تطمنوا إن الدولة الداعمة ما قصروا معنا، وارسلوا لنا الزوارق مليانة بالديناميت وقنابل الهاون والمتفجرات لهذا الأرض، أرض اليمن، أرض السعادة. وعشان ما تقولوا إنه إحنا يعني نكذب عليكم وإنه كلام إعلام، سوف نثبتها لكم الليلة بإذن الله. سوف نرسل لكم الهاون ونفجر الديناميت لكي تعرفوا أننا صادقين مع الله ثم مع الشعب اليمني، الشعب الذي نريد له كل الراحة والهدوء في جلسته، في منامه، في راحته. أنا معكم عبده من آل البيت. ما شاء الله عليك يا معلم، كلامك حجة قاطعة. تشتري اليوم نبز عليهم الهاون؟ لا مش الآن. أول شيء أنت رجعوا الكهرب، خلهم يشوفوا الخطاب حقي. بعد ما يخلص الخطاب حقي ويبصروه العالم كله في التلفزيون، اقطعوا الكهرب وورهم جميع أنواع السعادة بالهاون والقذايف. أشتي كل بيت يوصل له قذيفة هاون.